بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. अब आप भी पढ़ लीजिए। إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى نون مشدد پر غنة والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر जब रा पर ज़ेर आ जाए तो रा को बारीक पढ़ा जाएगा। वल्यौमिल आखिरि वअमिल सालिहन फलहुम अजरुहुम इंद रब्बिहिम वला खौफुन अलैहिम वला हुम يحزنون وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم
كونوا قردة خاسئين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة ظा को ऊपर पढ़ा जाएगा वमौइज़त लिलमुत्तक़ीन। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन अहसनल जज़ा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।